فاضل طيب الله أوقاتكم أينما كنتم بكل خير. أحييكم وأقدم لحضراتكم نشرة أخبار المساء من الفضائية الإريترية والمستهل بأبرز العناوين. إحياء اليوم العالمي لمحو الأمية. تكريم الطلاب المتفوقين في مدرستي دنبسنبل وسماتات. تقييم العملية التعليمية في كرن. ترامب يؤكد استعداده لفرض عقوبات جديدة على روسيا. محادثات بين وزيري دفاع كوريا الجنوبية واليابان. كمبوديا والفلبين تعززان علاقاتهما مع زيارة ماركوس لبنوبنا. السلام عليكم ورحمة الله. تم إحياء 8 سبتمبر اليوم العالمي للقضاء على الأمية للمرة 24 على المستوى الوطني تحت شعار القضاء على الأمية في العصر الرقمي. وأوضحت وزارة التعليم في تصريح لها بالمناسبة إن موضوع هذا العام يسلط الضوء على القوى الدافعة للتكنولوجيا الرقمية في التعليم، ويهدف إلى إزالة الحواجز الرقمية بين المواطنين بسبب الأمية، وهو مهم لضمان التوزيع العادل للوصول إلى وسائل الإعلام. وأكدت الرسالة على ضرورة إدخال وتوسيع استخدام وسائل الإعلام وتكنولوجيا المعلومات في كل الخدمات التعليمية في جميع أنحاء البلاد. وأشارت إلى وجود خطط لتعزيز وتوسيع نطاق توفير التعليم المستمر في السنوات الخمس القادمة لخفض معدل الأمية من خلال التركيز على المناطق التي لم تتاح لها الفرصة بعد. وذكرت الرسالة أيضا بأن الوضع الحالي لبرنامج محو الأمية يجب أن يخضع لمراجعة جادة وتجديد الالتزام الذي تم تقديمه وزيادة جاهزية ومساهمة المواطنين والجهات المعنية لتحقيق نتائج أفضل ومرضية. واختتمت رسالة وزارة التعليم بالقول إنه على الرغم من أنه لا يزال هناك الكثير من العمل الذي يتعين القيام به في برامج تعليم الكبار بشكل عام، لأنه تم إنجاز عمل مشجع. ويتم الاحتفال باليوم العالمي للقضاء على الأمية للمرة 55 على المستوى العالمي. كرمت مدرستي دنبسنبل وسماتات 253 طالبا من طلابهما الذين أحرزوا درجات عالية في امتحانات الشهادة الثانوية للعام الدراسي 2024-2025. وأفاد مدير مدرسة دنبسنبل الواقعة في مديرية قدايف الأستاذ نقاسي ولدو أن التكريم شمل 60 طالبا ممن أحرزوا درجات ما بين 3 و4 في امتحانات الشهادة الثانوية، و74 طالبا ممن أحرز أكثر من 90% في الامتحانات الوطنية للصف الثامن. وحث مسؤول متابعة المدارس الثانوية في فرع التعليم بالإقليم الأوسط الأستاذ يوهنا السلمون الطلاب الذين تم تكريمهم للاجتهاد في متابعة مراحل دراستهم الأكاديمية، مشيرا إلى أن التفوق الذي أحرز هو بفضل تضافر جهود الطلاب والآباء والمعلمين. في غضون ذلك كرمت مدرسة سماتات الثانوية 119 طالبا متفوقا في امتحانات الشهادة الثانوية في المراسم التي جرت في قاعة مدرسة أبرهة باتا. وأفاد مدير مدرسة سماتات الثانوية الأستاذ برهان ولدو إن 286 طالبا تمكنوا من إحراز درجات تمكنهم من دخول الكليات لمواصلة دراستهم الجامعية بدرجات الدبلوم والبكالوريوس. وهنأت مديرة فرع التقييم والامتحانات الوطنية في فرع التعليم العام الدكتورة حليمة محمد هنأت بدورها الطلاب والآباء، مشيرة إلى مساهمة الأطراف الثلاثة المتمثلة في الطالب والمعلم وأولياء الأمور. وحث رئيس لجنة أولياء الأمور في المدرستين الآباء لتحمل مسؤولية توجيه ومتابعة الطلاب، مما يدفع بتقدمهم الأكاديمي على المدى الطويل. وقدمت للطلاب الميداليات والشهادات التقديرية من أيدي مختلف المسؤولين الذين حضروا المراسم.
عقد مكتب التعليم في مديرية كرن اجتماع تقييمي يومي الخامس والسادس من سبتمبر للعملية التعليمية في العام الدراسي 2024-2025 بمشاركة المشرفين ومسؤولي الوحدات والمدراء والشركاء. وأوضح مسؤول التعليم في المديرية الأستاذ يوسف عقبة ميكائيل أن النتائج إيجابية يتم تسجيلها في الامتحان الوطني على مستوى المديرية، ورغم ذلك فإن معدل النجاح من فصل إلى آخر ليس مشجعا، مضيفا أن هناك حاجة إلى جهود متضافرة للحد من الهدر. ودعا مسؤول التعليم في إقليم عنسب الأستاذ كفلاي عند ميكائيل كافة الجهات المعنية عامة والمعلمين بشكل خاص للمساهمة في ضمان العدالة الاجتماعية وجعل الطلاب قادرين على المنافسة في جميع الجوانب. وأفاد التقرير المقدم في الاجتماع بأن عدد الطلاب المسجلين في المرحلة الابتدائية بالانتقال من رياض الأطفال في العام الدراسي الماضي بلغ 61.5% فقط. وذكر التقرير بالأرقام نسب النجاح والرسوب في العام الدراسي المنقضي، وشدد على ضرورة تحديد أسباب التسرب الدراسي والبحث عن حلول جذرية. من ناحية ثانية تعد الأنشطة الصحية والثقافية والرياضية أساسية في العملية التعليمية. وقال مدير مدينة كرن السيد رزنار آية إن جودة التعليم ليست مهمة تترك لجهات محددة فقط، وتوجد في مديرية كرن 68 مؤسسة تعليمية. أفادت مسؤولة عيادة سعزق الممرضة وين أبرهة لوكالة الأنباء الإريترية أن العيادة تقدم خدمات مرضية بسبب بنيتها التحتية ومعداتها المتكاملة. وتقدم العيادة التي تخدم 10,000 من سكان قرى سعزقة وعد قبرو وعد تخلاي خدمات في مجال سلامة الأمومة والطفولة وقسم المراجعة الصحية وخدمات التطعيم والمختبر. وذكرت بأنهم اعتادوا سابقا الذهاب إلى المركز الصحي في صعد كريستيان للحصول على خدمات الولادة والمختبر. ودعت بإضافة قسم للطوارئ وبناء سور للعيادة لتقديم خدمات طبية متكاملة. من جانبهم أشاد المستفيدون بخدمات العيادة مطالبين الاهتمام بتطويره إلى مستوى مركز صحي متكامل التجهيزات. قام سكان قرى عناندوم وعد حرقس وعد كرم بمبادرة لبناء 4 فصول دراسية إضافية لسد نقص الفصول في مدرسة المرحلتين الابتدائية والمتوسطة بمديرية صارونة. وذكر مسؤول الإدارة والمالية في مكتب التعليم بالمديرية الأستاذ طعوم زيغويتوم في كلمته بأهمية مبادرات الأهالي في تطوير الخدمات التعليمية والمساهمة في حل التحديات التي تواجه عملية التعليم والتعلم. وأوضح الأستاذ تسفو بدوره أن المرحلة المتوسطة كانت تعاني من نقص الفصول لتعليم الصف الثامن، وأن الطلاب كانوا يجبرون إلى الانتقال إلى المدرسة التي تبعد 4 ساعات سيرا على الأقدام بقرية كعاتيت لمواصلة تعليمهم المتوسط. وحث ممثل إدارة مديرية صارون السيد هيلا منقشة في الكلمة التي ألقاها بالمناسبة حث المعنيين للعمل بجد وتنسيق لتحسين الأداء الأكاديمي والكفاءة التعليمية، مشيدا بمبادرة الأهالي النبيلة. بعد الفاصل سيداتي وسادتي أعود بالأخبار الخارجية. أعلن الرئيس الأمريكي دونالد ترامب أنه مستعد لفرض عقوبات جديدة على موسكو، وذلك بعد ساعات من هجوم جوي روسي هو الأضخم على أوكرانيا منذ بدء الحرب عام 2022. وردا على سؤال عما إذا كان مستعدا لفرض عقوبات جديدة على روسيا، قال ترامب لصحفيين في البيت الأبيض: نعم أنا مستعد، من دون إضافة المزيد من التفاصيل. وليلة السبت الأحد أطلقت روسيا على أوكرانيا 810 مسيرات تم اعتراض 747 منها و13 صاروخا يطورد 4 منها وفقا لسلاح الجو الأوكراني. وأسفر الهجوم عن مقتل 5 أشخاص كما تسبب في أضرار بمقر الحكومة في كييف. وهدد دونالد ترامب البلدان التي تشتري النفط من روسيا، وذلك بهدف تقويض مصدر تمويل المجهود الحربي لموسكو. وفرض الرئيس الأمريكي رسوما جمركية مرتفعة على الهند لهذا السبب. أعلنت وزارة الدفاع في كوريا الجنوبية أن وزيري الدفاع الكوري الجنوبي والياباني عقدا محادثات في سيول في أول زيارة رسمية لوزير دفاع ياباني إلى كوريا الجنوبية منذ نحو 10 أعوام.
وأعلنت الوزارة أن وزير الدفاع الياباني جين ناكاتاني التقى وزير الدفاع الكوري الجنوبي آن جيو باك. وخلال زيارته التي تستغرق يومين سيزور ناكاتاني المقبرة الوطنية في سيول والأسطول الثاني للبحرية الكورية. وتأتي المحادثات في ظل توتر جيوسياسي متصاعد في المنطقة بعد استعراض للقوة من جانب الصين خلال عرض عسكري ضخم الأسبوع الماضي حضره زعيم كوريا الشمالية. وفي الشهر الماضي التقى الرئيس الكوري الجنوبي لي جان ميونغ برئيس الوزراء الياباني شيجيرو إيشيبا في طوكيو، حيث اتفقا على تعزيز العلاقات الأمنية والاقتصادية. واستقال إيشيبا الأحد الماضي، وهو ما ينذر بفترة طويلة محتملة من الضبابية السياسية في رابع أكبر اقتصادات العالم. تعهدت كمبوديا والفلبين بتعزيز التعاون في مختلف المجالات خلال زيارة الرئيس فرديناند ماركوس الابن لعاصمة بنوم بنه. واجتمع ماركوس كل على حدة مع كل من رئيس وزراء كمبوديا هون مانيت ورئيس مجلس الشيوخ هون سين في قصر السلام، حيث ركزت الاجتماعات على قضايا متنوعة من التجارة والطيران والاحتيال الإلكتروني والأمن، وصولا إلى تبادل المعلومات وإنفاذ القانون. وفي حديثه لوسائل الإعلام بعد توقيع وتبادل الاتفاقيات بين البلدين، قال ماركوس إن الشراكة في مرحلة جديدة مع فرص اقتصادية أكبر وتعاون أعمق في مسائل الأمن وعزم مشترك على دعم السلام والاستقرار في منطقتنا على حد تعبيره. حظي عشاق علم الفلك بفرصة رؤية قمر الدم خلال خسوف كلي للقمر، حيث أمكن رؤيته بالعين المجردة في الدول العربية ومعظم مناطق آسيا وأستراليا، وبصورة طفيفة في أوروبا وأفريقيا. وتحدث هذه الظاهرة التي تلون قمر الأرض باللون الأحمر عندما تكون الشمس والأرض والقمر على خط واحد تماما بهذا الترتيب، وعندما يكون القمر في طور البدر. وأتيحت الفرصة الأفضل لمشاهدة هذه الظاهرة في آسيا، وخصوصا في الصين والهند، وكذلك لسكان شرق إفريقيا وغرب أستراليا. واستمر خسوف القمر الكلي لأكثر من ساعة ونصف الساعة. في الختام سادتي إلى حضراتكم تذكير بأبرز العناوين. إحياء اليوم العالمي لمحو الأمية. تكريم الطلاب المتفوقين في مدرستي دنبسنبل وسماتات. تقييم العملية التعليمية في كرن. ترامب يؤكد استعداده لفرض عقوبات جديدة على روسيا. محادثات بين وزيري دفاع كوريا الجنوبية واليابان. كمبوديا والفلبين تعززان علاقاتهما مع زيارة ماركوس لبنوم بنه. انتهت نشرة أخبار المساء، قدمتها لحضراتكم من الفضائية الإريترية. شكرا لمتابعتكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.